مشاهدينا نشرتنا متواصلة ولكن في شقها الاقتصادي، وزميلي محمد سمير. إليك محمد، مساء الخير. مساء الخير بسام. نشرة اقتصادية لهذه الساعة من صوت العرب. بداية دائما بأهم العناوين. البنك المركزي المصري يعلن عن بيع أذون خزانة بقيمة مليار دولار لأجل عام لتمويل عجز الموازنة. الحكومة اللبنانية تؤكد أن الموازنة المقبلة ستتضمن رفع ضريبة الفوائد إلى 10%، وموظفو المركزي يضربون عن العمل. واليمن يقدر تكلفة إعادة الإعمار بنحو 28 مليار دولار، ويكشف عن تقدم كبير في المباحثات مع صندوق النقد والبنك الدولي. أهلا بكم. قال البنك المركزي المصري إن بلاده باعت أذون خزانة بقيمة مليار دولار لأجل عام، وذلك عند متوسط عائد يبلغ 3.19%. هذا وتعتمد مصر في توفير الدولار على الاقتراض الخارجي وتدفقات الأموال الساخنة من الأجانب على أدوات الدين، إضافة إلى المصادر الأساسية مثل إيرادات قناة السويس والسياحة وتحويلات المصريين في الخارج. تعمل الحكومة المصرية بشكل مستمر مع القطاع الخاص ومنظمات المجتمع المدني لدعم التنمية المحلية. ومع بداية شهر رمضان يظهر دور المؤسسات وشركات القطاع الخاص المصرية في تحمل المسؤولية المجتمعية ورفع الأعباء عن المواطنين وتقديم جميع أنواع الدعم لهم. الزميل محمد أمين مراسل صوت العرب في القاهرة وفانا بالتقرير التالي. مع بدء صيام أيام شهر رمضان الكريم تتجلى المسؤولية المجتمعية للمؤسسات وشركات القطاع الخاص في مصر بهدف تخفيف الأعباء عن المواطنين في الشهر الفضيل، إلى جانب ما تقدمه الوزارات المعنية في الحكومة المصرية من دعم عيني ومعنوي لمن يستحق. احنا عندنا قطاع خاص أساسي داخل المؤسسة خاص بالتمكين الاقتصادي، بيشتغل من خلال 4 برامج رئيسية. عندنا برنامج خاص للإقراض، هو الإقراض بالذات للجمعيات في صعيد مصر. عندنا برنامج خاص بالتدريب من أجل التوظيف. عندنا برنامج خاص تاني بفكرة الشمول المالي، ويمكن ده لسه جديد وهنبتدي نشتغل عليه تزامنا مع خطة الدولة الاستراتيجية. الالتزام المستمر من شركات الأعمال والمجتمع المدني والشراكة بينهم يحقق دعما كبيرا في تحسين الظروف المعيشية للمواطنين المستحقين وعائلاتهم. المؤسسة لوحدها ما تقدرش تقوم بتحقيق كل الأهداف اللي هي أنشأت عشان تنفذها، ولكن ده مش هنقدر ننفذه غير من خلال التعاون والشراكة مع مثلث التنمية اللي احنا بنسميه تضافر الجهود القطاع الخاص والقطاع الحكومي ومنظمات المجتمع المدني. هيبقى في فرصة للجمعيات انها تيجي تعرض شغلها في القطاعات الأساسية اللي بتشتغل فيها بوجود CSR والقطاع الخاص، علشان كمان يبقى في فرص انه يقدروا يشتغلوا مع بعض ويحصل التعاون. وخلال شهر رمضان المبارك يكثر العمل التطوعي على مستوى الأفراد والمؤسسات، ما يسهم في سد احتياجات المجتمع ومتطلباته الحياتية والمعيشية الضرورية، إضافة إلى خلق فرص عمل جديدة من خلال إقامة مشاريع خيرية واجتماعية ذات طابع تنموي. من القاهرة محمد أمين، صوت العرب. استقبل الرئيس اللبناني العماد ميشيل عون اليوم رئيس الاتحاد العمالي العام بشار الأسمر لبحث أوضاع العمال ومخاوفهم المتعلقة بخفض رواتبهم مع قرب إقرار مشروع قانون الموازنة العامة. وقال الأسمر إن الرئيس عون وعد بعلاج فوري لأمور الموازنة محل القلق، مشيرا إلى أنه قدم مبادرة لإعادة إحياء الحوار مع الحكومة حول حقوق الطبقة العاملة في القطاع العام. من جهة أخرى أضرب موظفو مصرف لبنان المركزي عن العمل اليوم احتجاجا على مقترحات في الموازنة العامة بتقليص الأجور. من جانبها أوقفت بورصة بيروت التداول خلال تعاملات اليوم حتى إشعار آخر لعدم إمكانية تنفيذ عمليات المقص والتسوية في موعدها خلال إضراب موظفي مصرف لبنان.
أكد وزير المالية اللبناني علي حسن خليل اليوم أن الحكومة اللبنانية مصرة على زيادة الضريبة على الفوائد إلى 10% بدلا من 7%، مشيرا إلى أنها جزء أساسي من مشروع الموازنة العامة للعام الحالي. وفي الأسبوع الماضي حذر رئيس جمعية مصارف لبنان جوزيف طربية من أن الزيادة المقترحة للضريبة على دخل الفائدة ستؤثر على تدفقات رأس المال إلى لبنان، وستضعف قدرة البنوك على الاطلاع بدورها التمويلي في الاقتصاد، كما ستعرقل النمو. وظل دخل الفائدة معفيا من الضرائب حتى فرضت الضريبة بنسبة 7% سنويا. أكد وزير التخطيط والتعاون الدولي اليمني نجيب العوج حاجة بلاده إلى 28 مليار دولار لإعادة الإعمار الاقتصادي والتنموي خلال السنوات الأربع المقبلة. وأشار العوج إلى إحراز تقدم في مباحثات الوزراء اليمنيين مع صندوق النقد والبنك الدوليين والمؤسسات الدولية في سياق تسهيل تدفق الأموال للبنك المركزي اليمني، مشددا على أهمية مساعدات الدول المانحة الخاصة بالتنمية في اليمن والتي تنفذ تحت إشراف الأمم المتحدة. أظهرت بيانات رسمية صادرة عن دائرة السياحة والتسويق التجاري في دبي اليوم أن الإمارة استقبلت 4,750,000 زائر دولي في الربع الأول من العام الجاري، بزيادة بلغت 2% مقارنة بالفترة ذاتها من العام الماضي. وقالت دائرة السياحة إن الهند حافظت على مكانتها كأكبر سوق مصد للزوار إلى دبي خلال الربع الأول بنحو 564,800 سائح، تلتها السعودية بنحو 411,000 زائر، ثم المملكة المتحدة بنحو 326,500 زائر. قال الرئيس التنفيذي لشركة دانا غاز باتريك ألماني اليوم إن كونسورتيوم بيرل بتروليوم الذي تملك فيه الشركة حصة أغلبية يخطط لجمع تمويل لاستثماراته في إقليم كردستان العراق. وأضاف باتريك أن التمويل سيمزج بين الديون المصرفية وسندات تتراوح قيمتها بين 300 و400 مليون دولار، إضافة إلى أدوات تمويلية أخرى، مشيرا إلى أن دانا غاز تنظر أيضا في قائمة من المستشارين في إطار خطتها للإدراج في لندن. قالت وزارة البترول في جنوب السودان إن جوبا وجنوب إفريقيا ستوقعان اتفاقية للتنقيب وتقاسم الإنتاج للمنطقة B2 في جنوب السودان. ويمتلك جنوب السودان الذي انفصل عن السودان في عام 2011 واحدا من أكبر مخزونات النفط في منطقة إفريقيا، والذي لم يكتشف سوى ثلثه، حيث فقدت جوبا كثيرا من آبارها النفطية في حرب أهلية اندلعت بعد عامين من استقلاله. هذا وتوقعت وزارة البترول السودانية أن يصل الإنتاج إلى 195 ألف برميل يوميا نهاية هذا العام. تراجعت الليرة التركية بنسبة 17% لتتجاوز حاجز 6 ليرات مقابل الدولار الأمريكي، وهو أسوأ مستوى لها منذ 7 أشهر. ويأتي هذا الانخفاض مع تخوف المستثمرين من المخاطر النابعة من توتر العلاقات مع الولايات المتحدة. ووفق استطلاع أجرته بلومبيرغ، توقع خبراء اقتصاديون أن تشهد أسعار المواد الاستهلاكية في تركيا ارتفاعا بوتيرة أسرع للشهر الثاني على التوالي، في حين يتوقع أن تظهر البيانات التي سيكشف عنها خلال هذا الأسبوع ارتفاعا في معدل التضخم السنوي بنسبة 20.14% خلال إبريل الماضي. والآن مع بيان بأسعار العملات والمعادن الثمينة والنفط. نهاية نشرتنا الاقتصادية، وعودة إلى بسام.